اللهم صل على محمد وآل بيت محمد الطيبين الطاهرين. مساكم الله بالخير حبايبي، أتمنى تكونون كلكم بخير. رجعت لكم فيديو جديد. طبعا هذا الفيديو راح أختصره لكم بوقت كلش قصير، وراح نسوي هنا أطيب صينية مشاوي تنفع رمضان أو تنفع إذا عندك خطار ومحتارة شو تسوين. ففيديو كلش مرتب، أتمنى إنه تشوفوه للأخير وتكملوه. طبعا هنا راح نسوي كباب الدجاج بطريقة جدا سهلة وبسيطة. مثل ما شفتوا هنا عندي كيلو من صدور الدجاج، وضفت فوقاتها اللية تقريبا ربع الكمية اللية ضفتها هاني، وخلطته بهاي الخلاطة الكهربائية، طحنته يعني. وهنا ضفت بصل أخضر وسنين ثوم، وضفت الفلفل البارد الحلو، وهنا ضفت ملح وبهارات اللي هي بابريكا، وضفت بودرة الثوم وبودرة البصل. وهسه راح اخلط هاي المواد كلها سوية. طبعا بنات اهم شي انه المواد مالتكم ما بيها مي، حتى لا تصير عندي العجينة شوية لينة وما توقف عندي بالاسياخ الخشبية. هنا اني نقعت الاشياخ شنو هنا اني نقعت الاسياخ الخشبية بمي دافي مدة نص ساعة قبل بوقت، يعني حتى لا تتكسر عندي او تحترق. هنا راح اشيش الاسياخ. طبعا اني الفرن مشغلته على حرارة 200. وهنا عندي التبسي مالت الفرن، خليت بيها ورق الزبدة مثل ما جاي يشوفون. وهسه راح اشيش الاسياخ بهاي الطريقة، وراح اسطرها او راح ارتبها بهاي التبسي، وبعدها راح ادخلها للفرن. طبعا انا هنا هسه راح اسوي الكباب بالفرن، وراح اسوي الكفتة بالطاوة، هم كلش طيبة وما تاخذ وقت، بسرعة تستوي وطعمها جدا مميز. طبعا بدون ما اضيف له عجين او اضيف له نقول طحين او صمون ابدا، راح تكتفون بهاي المواد اللي ضفتها وبس، ما نضيف له اي اضافات ثانية. مثل ما شفتوا الطريقة جدا سهلة وبسيطة. إذا تحبون تسوون تفريزات شهر رمضان المبارك، الله يعود عليكم إن شاء الله، تقدرون تسوون تخلوا بالمجمدة، وبوقت اللي تردوا تقدرون تطلعوا وتشونه، أو تسوون كفتة وتجمدوها. هم كلش طيبة يعني، وسريعة وبسيطة مثل ما جاي يشوفون، وطعمها جدا راقي أطيب من المطاعم. سووا هاي الطريقة، وإذا مو طيبة تعالوا عتبوا علي. هسه هنا أنا كملت الأسياخ مالت الكباب، وهسه راح أخليها بالفرن. طبعا أنا الفرن مشغلته مثل ما قلت لكم قبل بوقت، والفرن كلش حار عندي. هسه راح نسوي الكفتة. راح أسوي هنا بالطاوة، بس إيدي أبللها شوية ماي، كمية جدا بسيطة، وأرتبها بهاي الطريقة. طبعا تحبون تسوونه بأي شكل من الأشكال تقدرون تسووه، ومثل ما قلت لكم تحبون مثلا تخلونه بالمجمدة، يعني في شهر رمضان أو خطار جايكم تحبون تسوون العشاء مميز، فكلش أنصح بكباب الدجاج. كلش طيب وسهل وبسيط وأبد ما ياخذ وقت بنات. هنا جاي أسوي الكفتة مثل ما جاي تشوفون. طبعا ما أخذت من عندي وقت، أني سويتها بهاي الطريقة دائرية. طبعا الطاوة أني خليت كمية جدا قليلة من الزيت، ما كثرت، يعني مجرد إنه دهنت الطاوة بالزيت، وبعدها بديت أسوي الكفتة. طبعا بنات إذا حبيتوا هذا الفيديو لا تنسون تسووا له لايك، وما مشترك بالقناة هم اشتركوا بيها وفعلوا زر الجرس حتى توصلكم الفيديوهات اللي أسويها أول بأول. وكتبوا لي بالتعليقات شنو تحبون نسوي بالفيديوهات الجاية. أتمنى إنه هذا الفيديو تستفادون من عنده ويعجبكم، لأن الطريقة هاي جدا سهلة وبسيطة وطريقة مضبوطة 100%. لأن إحنا نشوف هواي طرق يعني على النت، بس إنه ما تطلع مضبوطة الطريقة أو تطلع مثلا مو طيبة. فهاي أفضل طريقة أنا جبتها لكم من بعد تجربة جربتها يعني أكثر من مرة، سويتها وكلش عجبتني، فقلت إنه لازم أنزلها لكم على القناة، لأن الطريقة جدا حلوة وطيبة. طبعا كيلو واحد من صدور الدجاج راح يسوي لكم كمية جدا وفيرة، يعني ما شاء الله. تفاجأت يعني بالكمية، صار كلش هواي، ويعني نقول يعني أكلة اقتصادية، فمو مكلفة أبد، ما تكلفكم، وحلوة يعني طيبة.
هسه اني هنا بعد ما استوى عندي الكباب بالفرن راح اسوي صوص جدا بسيط وطيب، اللي هو هنا عندي المي مالت البصل، راح اضيف فوقاته دبس الرمان، وراح ادهن الوجه مالت الكباب بهاي الصوص اللي سويته، راح ينطي لمعة ونكهة كلش طيبة. فأنصحكم إنه تجربون هاي الطريقة كلش طيبة للكباب، سواء كان كباب مالت اللحم أو مالت الدجاج أو حتى المشاوي يعني مالت اللحم، فكلش طيبة هاي الطريقة، جدا بسيطة بس الطعم والنكهة كلش طاغية وطيبة. طبعا بنات أنا بذيش الأيام يعني ما قدرت إنه أنزل لكم هواي فيديوهات وأشاركها وياكم، مثل ما قلت لكم وذكرت لكم إنه أنا مرت علي هواية ظروف، هواي أشياء يعني مرت بحياتي، فأخذت هواي من وقتي، أخذت هواي من صحتي، أخذت هواي من نفسيتي، فما كنت إنه أحب أنقل لكم طاقة سلبية، فكنت إنه أحب أنزل فيديوهات طريقة حلوة، بطريقة إيجابية إنه تحبوها. فالحمد لله والشكر إنه ذيك الأيام كلها مرت وخلصت. مثل ما تعرفون إنه أنا جيت تركيا، بعدها تزوجت، بعدها صار عندي طفل، بعدها أنا تمرضت، وقبل بشهر سويت عمليات 2 تبديل مفصل الورك، بعيد الشر عنكم. فبهاي الفترة إنه أحب شوي أرجع الحياة الطبيعية، أحب شوي أغير من الروتين مالتي، أحب إنه أدخل المطبخ شوية، أسوي لكم فيديوهات بسيطة إنه تشوفوها تحبوها، فشوي يعني نغير جو نقول. بس محتاجة دعائكم أني حتى أرجع لحياتي بصورة طبيعية أكثر، فمحتاجة الدعاء مالتكم، ويا رب يشافي كل مريض، اللهم آمين. هنا مثل ما جاي تشوفون أني سويت الكفتة وكملتها، وهسه الكباب يعني بدأ إنه يستوي. أني دهنت الوجه مالته بمي البصل ودبس الرمان، راح يعطينا كلش طيبة. وهسه بس انتظر شوية يتحمر او يتحمص يعني يتغير اللون مالته، وبعدها راح اطلعه مباشرة وراح اخليه بصينية، واحاول انه ارتبها بالاشياء اللي هي متوفرة عندي. هسه بصينية خليت الخبز اللبناني بهاي الطريقة، وراح اخلي المعدنوس يعطي نكهة كلش طيبة للمشاوي، كلش احبه بالمشاوي انه ارتب بهاي الطريقة. وراح اخلي هنا البصل، ردت اخليه ويا السماق بس ما كان متوفر عندي، فاكتفيت انه بالبصل، خليت كمية قليلة من البصل. وهنا راح اضيف الليمون، احاول انه اخليه بشكل حلو. وراح بعدين اخلي المشاوي اللي هي الكباب والكفتة راح اخليه بهاي الطريقة. بس شوفوا لي اللمعة مالت الكباب والشكل مالته جدا حلو وراقي، واللون كلش حلو صار. اني اكتفيت بس بمي البصل ودبس الرمان، فانطاني لون جدا حلو ونكهة جدا حلوة وطيبة. بنات احنا اهل البصرة نقول حلوة مو يعني انه شكر يعني حلو حلات، لا نقول حلو للشيء الطيب، للشيء يعني المذاق يصير طيب ولذيذ، فاحنا نقول حلو. عكس باقي المحافظات اهل بغداد يقولون حلو بس للشيء يعني نقول بشكر، يقولوا له حلو، احنا لا نقول حلو يعني طيب، نقصد بهذا الشيء، مو حلو الحالات مالت الشكر. هنا سويت ورد بالقشور مالت الطماطة بهاي الطريقة، ضفتهم، وضفت المعدنوس وجزر مبروش وليمون البصل العفو الأخضر. وهاي الشكل مالت الصينية صار. وهنا آخر شي خليت فوقاتهم دبس الرمان، وخليت كمية من الفلفل البارد، اللون الأخضر واللون الأحمر. هنا أنا شويت طماطة، وهاي الشكل النهائي. أتمنى الفيديو عجبكم واستمتعتوا بيه وحبيتوا. إذا حبيتوا هذا الفيديو لا تنسون تسوون لايك وتشتركون بالقناة وتفعلون زر الجرس حتى توصلكم الفيديوهات اللي أنزلها أول بأول. وهاي الشكل النهائي مثل ما قلت لكم. أتمنى إنه حبيتوا وعجبكم واستفادتوا من الفيديو. سهمكم يا رب ألف عافية. هاي كان عشان لليوم، وانتظروني بنات بفيديو جديد إن شاء الله، ومع السلامة.